شايفين صينية السجق الجميلة دي؟ يلا ادخلوا عندي الصفحة عشان اعرفكم اتعملت ازاي. ايه رأيكم فيها؟ احلى سجق هتاكلوه. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. النهاردة بإذن الله هعمل لكم صينية سجق. معايا سجق وطماطم وفلفل وبصل. هو يعني سهل، هنعمله كله في ني في ني. هنعمل ايه؟ هناخد البصل والفلفل نقطعهم كده مش هنعمل حاجة بالكبة، كله هنقطعه بايدينا عشان يبقى ليه طعم كده حلو. هنقطع اول حاجة البصل. ادي البصل يا حبايبي قطعناه زي ما انتم شايفين. هنقطع كمان الفلفل. انا مش هفرمه في الكبة، انا هعمله بالمخرطة كده زي ما انتم شايفين. ادي الفلفل يا حبايبي بعد ما خرطناه بالمخرطة، وادي البصل عملناه مكعبات. هنعمل كمان الطماطم اهي، هنقطعها مكعبات برضو. كله هنقطعه مكعبات، مش هنعمل حاجة في الكبة ولا في الخلاط، كلها كله هنقطعه كده وهنحطه حاجة حلوة. هات الطماطم يا حبيبي كمان قطعناه مكعبات. هناخد البصل اول حاجة هنحط البصل في الطاسة. معانا طاسة على البوتاجاز هنحط فيها معلقتين زيت بساط، لان السجق نفسه بيبقى فيه مادة دهنية. ادي البصل اهو حطيناه في الطاسة في الصينية على البوتاجاز اهي. وبعد ما يدبل شوية كده هنروح حاطين السجق، وهنحط الطماطم والفلفل والبهارات بتاعتنا بقى. ادي الطماطم يا حبايبي قطعناها. هناخد كمان السجق هنقطعه برضو اهو. ادي يا حبايبي السجق، قطعنا السجق والطماطم والفلفل. طبعا البصل حاطينه في الصينيه على البوتاجاز يدبل، موطين عليه. هناخد كل الحاجات دي وهنحطها في الصينيه بتاعتنا اهو يا حبايبي اهي. البصل اهو شغالين عليه بوتاجاز بس مهدين النار خالص اهو. ياخد تشويحه كده وهنحط له. هنحط اول حاجه هنحطها السجق اهو، هننزل عليها السجق اهي، هناخد تشويحه كده. بعد كده ننزل عليه الفلفل والطماطم. هناخد تشويحه بسيطه كده. نقلبه مع البصله. وهنحط البهارات بتاعتنا. بهاراتنا عباره عن فلفل اسمر، نحط كزبره ناشفه، خلوا بالكم السجق بيبقى ساعات مالح، فما تحطوش ملح الا لما تحطي كل حاجه وبعد كده تدوقي. ونحط الكمون
هنقلب. في حاجة هتطلع بتاعة البهارات دلوقتي، هنروح حاطين الطماطم والفلفل. ممكن تحطيها بعد كده الصينية في فرن البوتاجاز، في الفرن عندك أي فرن، وممكن تسيبيها تستوي على البوتاجاز. كده قلبنا السجق مع البصل. ريحة جميلة بتاعت البهارات طبعا اللي احنا حطيناها. ممكن تحطي له بهارات لحمة لو عندك، مش عندك خلاص يعني ممكن تستغني عنها. انا عندي بهارات لحمة هحط له برضو معلقة بهارات لحمة صغيرة اهي. هنحط بعد كده بقية الحاجة بتاعتنا. ادي الطماطم، ادي الفلفل معاه اهي. هنقلب كل الخضار مع السجق. وزي ما قلت لكم عايزين تسووها على عين البوتاجاز ممكن تسويها، عايزه تحطيها في الفرن ممكن، يعني تسويتها في الحالتين بتبقى كويسه، في الفرن او على عين البوتاجاز. هنقلب كل الخضار كده مع السجق ونسيبها تستوي. ادي السجق يا حبايبي بعد ما غلى. اعمل ايه بقى؟ انا لقيته عاوز شويه ملح طبعا، هحط له ملح. زي ما قلت لكم لازم تدوقوه الاول قبل ما تحطوا الملح، عشان ساعات بيبقى السجق ملحه زياده. عايزه تحطيه في الفرن حطيه، عايزه تسويه على البوتاجاز كده وتديله تشميعه تحت الشوايه بعد كده، يعني دي براحتك. انا هسويه على عين البوتاجاز دلوقتي، بعد كده هديله تشميعه تحت الشوايه. ادي يا حبايبي صينيه السجق بعد ما استوى بألف هنا وشفا. عايزاكم تجربوها وتقولي لي ايه رأيكم. ما تنسونيش طبعا في اللايك والشير. ده سهل خالص، ممكن تعمليه في اي وقت بقى انت محتاجة اكل سريع. ادي صينية السجق اعمليها، جربيها بنفس الخطوات وهتطلع في منتهى الجمال. عايزاكم تجربوها وتقولي لي ايه رأيكم.